واش؟ السلام عليكم. واش نعرفها. السلام عليكم قالوها لي déjà قبلك وطولوا. وين؟ وين؟ نرقد. واش تحسبها سهلة؟ جي وارقد. علاه؟ بلاصة صاحبي، احنا رانا زوج هنا. يوسف كي يجي وين يرقد يوسف؟ ها؟ وين راح يوسف؟ وين؟ واش راح لك؟ وين راح بلاصتو؟ حتى يقعد عام في جهة أخرى بلاصتو. كيف هو يصيب مضرب في وضرب واحد آخر، ياك أنا صاحبك، ياك رانا كاع كيف ثاني، احنا ثاني ندارسو. كيف وين؟ أنا كيما نرقد برا. أو في فيلا. قديم برا. 3 سنين. الله أكبر. والله برا، شو عشت كلش. رقدت في السطاح نشرب به. اشرب. مش يا اخي ماشي اشرب. لا الشراب نشريه انا في الريحة. مش ما عندك ماكله؟ والله حاجة ما دخلتني اليوم. كنقول لك البارح في الليل نمت اللوبيا. اقسم بالله. لو كان خيبت قدامي البارح. انت شحال عندك من اللي راك هنا؟ ما شفيتش من اللي شفونك. انا عندي 3 سنين برك. 3؟ ايه. كنت عايش مع فاميليا غير هنا في الحومه هنا. ومن بعد؟ هما رباوني normal، دوني bébé. رباوني ومن بعد الحاجة اللي رباتني زاهيه الله يرحمها، ولادها كي كبروا تزوجوا حاوزوني. قتلوني بالضحك يحاوزوني اقسم بالله. مانيش عارف علاه يبداو مليح ويخسروها. ما يعرفوش صلاحهم، وما يجيب لهم ربي كي يحاوزونا زعما داروا حاجة مليحة، دوك تشوف ربي كيف يدير لهم تطح. انا ماشي كيما انت كاع. انت كيفاه؟ انا دوك نقول لك. انا بالك راك تبان شغل عندي مده وانا نعرفك. صدقني بربي. احنا وياك خاوه في البرد. صح على بالك. كاين عباد اللي ما يقدروش للبرد. كاين يا انا كي نكون راقد ساعات وما نوضش بكري. على بالي. وكي تجبني الفطنة نشوفهم لابسين واحد المونطوبات هكذا يديروا وتجيني الضحك. لو كان جينا كاش قيره ما يجبوش وما يدافعوا عن البلاد، احنا والله العظيم غير نديروا التير. هاك تقشيره البرد عليك، هاك تقشيره. ما تمنى راه واحد. يا اخي يقول لك تعاونوا على البر والتقوى. والله. ما لا عندك 3 سنين. لا غير 3 سنين. وين بت كاع وين؟ شوف بت partout في بابا عزون، بت في بليده. بابا عزون؟ هذاك ال secteur كاع ديالي. كاع. اللي كانوا يباتوا تما كنت انا نضمن فيهم. ومن بعد يا اخي على بالك حوزونا parce que ثم كاين واحد قال لك انا هذه وقال كراهة ولا ما على باليش. داوها لنا انا خطره في الليل. انا خايف لا يكريو كاع البلاد كاع بحال نصيبوش كاع وين نرقدوا. وانا نقول لك الحمد لله انا بالوقاف ونرقد والله غير بالوقاف. انا تسمى كان يعطيوني في بلادي غير نص متر تكفيني مليحة. ايوا والله هذه ما يكمل فيها العقوبة يموت. اشرب على بالك انا صح. علاه حنايا رانا تسمى في التماره، normalement حنا رانا في التماره ماشي التماره. علاه حنا كاين l'ambiance بيناتنا نقصروا على خاطر دوك نقول لك هما لاباس عليهم ومشنفين. دوك نقول لك علي انا يحيروني هذو. تعرف واش واسمك؟ انا انايا واش بيك عطاتك لغز؟ قلت لك واسمك. ماشي في الحقيقة حبيت نقول لك خاطر شغل قصتني. خلاص على بالي ما عنديش اسمي. شفت خلصت. عيطني طويل زعما على حسابي. وانا نعيط لك بوشلاغم. بوشلاغم. عندك شلاغم كي تجيبو تاع العنقه الله يرحمه. تسمع العنقه انت؟ ايوا نسمع كلش. ومن بعد فوق انا فنان. كي يجي يوسف عنده poste صغير. نعرف الشعبي، نعرف الرسم، نعرف راسي، نعرف بيكاسو. والله cinquième symphonie. هذا اللي قلت انا عارف. انا مثقف غير محسوب شتني راقد برا عندك ما عندي والو في راسي. يا اخي عندك باين. ال théâtre نشوف ال théâtre. يخلوك تدخل. تشيخوف ونعرفه. تعرف تشيخوف؟ تعرف تشيخوف؟ تشيخوف الروسي هذاك. روسي؟ نعرفه. يبات برا. هو كان يعرف الناس اللي باتوا برا. واش بيه؟ هيا والله انا موليير شيكسبير. مليح هذا اللي شفت قلت. المسرحية تاع لازار؟ شكون؟ نعرف غير تاع المشحاح، تاع المشحاح. انا كنت نسكن في واحد الحومه هكذا في برا تما قدام حانوت تاع واحد المشحاحه وزني. انا الحمد لله، انا شوف الشح، اقسم بالله ما عندك. انا لو كان واحد يدومونديني خدودي نعطيهم له، نيفي، عيني، حواجبي، شعري، والله غير نحي كل ما عندي ما ندير بروحي، فمي نعطي روحي. هي جاية نعود نبيعو. آه. كي قلت لي على ال théâtre، انا كنت نبات قدام التيانه برا. برا. نجي صباح. مسرحية، كنت تشوف مسرحية ما تاع بكري. يخلونيش ندخل، يمكن. انا شفت le journal d'info تاع غوغول، لعبها عبد القادر علوله، يوم عينك واحد spectacle مربب. قول والله. أقسم بالله شفت حفيله تاسر. يا هي تمشي وانت تشوف. لا لا، مسرحية هذاك تخاطيك. ما نعرفش، ما يخلونيش ندخل. يخلوك ان شاء الله. كيف كنت تدخل انت؟ انا كي كنت مربي غش الفاميليا، كنت مربي عندهم، كانوا يتهلاو فيا. انا dommage ما رباونيش كاع. بصح دوك راح لي كلش، عندي غير ربي تحت الشتاء. هيا هيا نبدلو، نديك تحت القواص هذوك تاع. نروحوا نرقدوا تحت. اروح اروح. اسمع، باتوا قصارين، اليوم نديروا ليالي القمر.